اخوان دابا هذا دير بتضيع فيه وقتك، ضيعتي فيه ساعتين من وقتك، دير بيه تفرج فيه، دير بيه فيه غير في المدرجات. حتى الرياضية حرمتنا من ديك الجمالية ديال المدرجات، تيفوات زوينين، 5 6 تيفوات ما شفناهمش، لا من عددك ولا من عددك. علاش هاد المهزلة ديال النقل؟ علاش؟ وكاين اصلا المهزلات ديال ارضية الملعب، واش هادو فراقي هادو بجوج تفرج فيهم؟ واش هادو فراقي بجوج تشجعهم؟ لا هادوك لا هادوك، بامكانهم يلعبوا كورة، بامكانهم يفرجونا، بامكانهم يمتعونا، ولكن اصاحبي علاش؟ انت ما حكا على نخرجوا الماتش وياكلوا، راه ماشي شي من البلاغ اللي خرج ديال الجماهير ديال الفروق بجوج من الناديين بجوج، البلاغ اللي خرج عرف بان المصري كان يخرج وياكلوا. علاش؟ ملي كيقول لك بان لا خرج تعادل الجمهور غيخرجوا فاهمين ويخرجوا عاديين، لا اخويا شكون اللي قال لك؟ شكون اللي قال لك حنا اصلا غنربح، وحده منهم تربح غنخرجوا زوينين، حنا بغينا نشوفوا الكره. راه مشى هذاك الجمهور اللي عنده فيه مشاكل وفيه صداع، مشى راه بحال ولا باغي كره، باغي يتمتع، تضحك عليه.